هاي الحجية اللي اسمها أم قصي أنقذت حياة 58 جندي عراقي من الجنود الناجين من مجزرة سبايكر، وضحت ببيتها وأولادها وبناتها، ووقفت بوجه العصابات بدون تردد وخوف حتى بس تنقذ دولة جنود. بس بهاي الحلقة يا شباب راح أحكي لكم عن قصة إنقاذها ل7 شباب من هاي المجزرة، وراح أحكي لكم عن كل التفاصيل، شلون نقذتهم وشلون جابتهم لبيتها، ومن بعدها شلون رجعتهم لأهلهم، وشلون قدرت بذكائها تعبر ذول الجنود من كل السيطرات لحد ما وصلتهم لبيتهم، يعني من حيث تزوير الجناسي وتغيير اسمائهم، وشلون حشت ويا العصابة بطريقتهم بس على مود تخدعهم. وكل هاي الاشياء راح تعرفها اليوم. فكالعادة انا بهيج مواضيع لا اطلب منك لا لايك ولا اشتراك، لان هذا الشيء راجع لك. كل اللي اطلبه منك انه تكمل هاي الحلقة للنهاية وتشاركها مع اصدقائك على مود نخلي كل العالم يعرف شنو شجاعة المرأة العراقية. فما اريد اطول عليكم بالمقدمة بعد اكثر قبل لا تعصبون علي. انا اقول خل نروح ونشوف شنو صار بالقصة. أم قصي من مواليد 1958 انولدت وعاشت حياتها بناحية العلم في صلاح الدين. بعمر ال7 سنوات فقدت والدها، وبعمر 13 سنة تزوجت، وكانت ثمرة الزواج 10 أبناء، 7 منهم أولاد و3 بنات. ولما دخلت هاي العصابات بسنة 2014 وقدرت تسقط الموصل وبعدها بيجي، تقول أم قصي بهالأثناء طلع زوجي وابني وابن أخوي للشارع على مود يعرفون شنو الأخبار، لكن لما طلعوا بالشارع كمشتهم هاي العصابة وذبحتهم كلهم. دحج على التلفزيون وقوم أبكي من أشوف ببغداد وبالبصرة أحداث. يقول له الحجي أنت ليش هالقد قلبك حنين؟ كافي. أقول له حجي والله إذا يروح شاب عراقي بالبصرة خسارة على العراقيين، الله الشكل مسويني مو بكيفي. وبعد ما قدرت هاي العصابة تسيطر على الموصل بشكل كامل، سيطروا كذلك على صلاح الدين واللي ارتكبوا بيها أبشع جريمة بتاريخ البشرية واللي هي مجزرة سبايكر. فبعد أن دخلت هاي العصابة صلاح الدين واحتلوها بالكامل، وبقتها بدوا جنود سبايكر يطلعون من المعسكر على مود يرحون لأهلهم، لكن للأسف تم غدر دول الجنود من قبل العصابة بعد ما انطوهم الأمان. وبينما قدر البعض منهم ينسحب ويشرد على شكل مجموعات، كان أكو 7 جنود منهم هربوا سوا، وكان اتجاه هروبهم هو ناحية العلم، لأن هاي الناحية كانت الوحيدة اللي بعدها ما ساقطة على إيد هاي العصابة. فيقول أحد الجنود ال7 اللي اسمه علي هادي: سمعنا إنه منطقة العلم آمنة ومسيطرين عليها عشيرة الجبور، ويقول إحنا ال7 أشخاص قررنا كلنا إن نروح ناحية العلم. وصادف واحد من الجنود اللي ويانا عنده صديق من هاي الناحية، وهذا الصديق اسمه خالد، واللي هو ابن الحجية أم قصي صاحبة القصة. فيقول اتصل عليه وقال له إحنا 7 أشخاص انسحبنا من معسكر سبايكر، وحاليا موجودين كل إحنا بمنطقة الحجاج، وسمعنا انه ناحية العلم آمنة وقاعد تحميها العشائر، فلذلك نريد نجي يمكم لأن منطقة الحجاج حاليا كلش خطرة، والعصابة منتشرة بكل المنطقة، وعلى أي ساعة يكمشونه ويذبحونه كنا. فهنا جاوب خالد قال له ماشي اوكي انتظرني شوية واتصل عليك. منطقة الحجاج كانت منطقة قريبة من ناحية العلم، واللي يفصل ما بينهم هو فقط نهر، فكانت منطقة زراعية كلش خطرة، وهاي العصابة احتلوها بالكامل وقاموا يدخلون حتى للبيوت. وإذا دخلوا للبيت وشافوا جندي من الناجين من مجزرة سبايكر فعلى طول وبدون أي رحمة يذبحوه هو وكل أهل البيت الموجودين يمه. فلازم خالد هنا يتخذ قرار سريع ويروح يجيبهم من النار. فيقول خالد ابن الحجية أم قصي: يقول أنا ظليت هنا محتار وما أعرف شنو أتصرف وشلون بأي طريقة أقدر أجيبهم يمنا بالبيت. فالحجية أم قصي هنا من شافته محتار قالت له أنا عندي الحل، وهو إنه تروح تاخذ أختك وياك وتروح تجيبهم. فخالد هنا من سمعها ظل صافن عليها وخلى إيده على قصة أمه وقالها: يمه أنت شنو مسخنة؟ شلون أخذ أختي وأروح؟ قالت له لا ما مسخنة، وقاعد أحكي بكل قواي العقلية، بس ماكو غير طريقة يا ابني. فقالها تمام أنا هسه رجال عادي، إذا كمشوني سحلوني قتلوني، بس إذا أخذت أختي وياي كمشونا اثنين شلون راح يكون موقفنا قدام العالم، وشلون راح يكون موقفها بين الزلم؟ المهم أم قصي ظلت مصرة على قرارها، وخالد ما لقى أي خيار ثاني، وقرر بالأخير ينفذ اللي قالت له أمه عليه، وفعلا أخذ أخته وياه وراحوا على مود يجيبون الشباب الناجين. هو أخذها وياه لأن تعتبر مصدر أمان إله، لأن هاي العصابة إذا شافت السيارة بها نسوان
امان ما راح يتقربون إلها، خاصة اذا كانت منقبات او لابسات لبس اسلامي. فهو اخذ اخته وياه على مود العصابة ما راح تفتش سيارتهم او يعتبرونه انه هو واحد من اهل المنطقة. فيقول واحد من الابطال السبعة ذولا احنا كنا موجودين بمنطقة الحجاج وكان اكو بس نهر واحد يفصلنا عن منطقة العلم، ويقول لقيت قارب موجود على جرف النهر، فاخذت هذا القارب وضميته عن عيون هاي العصابة، لان اذا شافوه فطبيعي راح ياخذوه ويضموه، لان يقولون احتمال واحد من الهاربين راح يعبر من خلاله. فخالد لما وصل للنهر كانوا الجنود السبعة موجودين بالجهة الثانية من هذا النهر، فاضطر يبقي اخته يم السيارة ويروح يعبر النهر سباحة حتى يجيبهم. ولازم تكون هاي العملية دقيقة وبدون اي اخطاء، لان اي خطأ يصير يروح بيها الكل. المهم خالد قدر يوصل لهم وبعدها خلاهم كلهم يصعدون بالقارب، بس هنا واجهتهم مشكلة، وهي انه القارب كان صغير وما راح يقدر يتحملهم كلهم بنفس الوقت، فاضطر يصعد ذول الشباب وهو يرجع سباحة وبنفس الوقت يدفع بالقارب، يعني يسبح ويدفع بالقارب بنفس الوقت. المهم هم قدروا الحمد لله يعبرون هذا النهر ويوصلون للجهة الثانية. وهنا واجهتهم مشكلة ثانية، وهي انه سيارة خالد ما راح تقدر تشيل هذا العدد، لان كانوا عددهم 7 جنود وخالد واخته فصاروا 9، واذا شافتهم العصابة كلهم صاعدين بهاي السيارة راح يشكون بيهم ويفتشوهم وينكشف امرهم. ظل خالد محتار، بس ورا شوية ذكر انه اخوه عنده صديق بهاي المنطقة عنده سيارة، اتصل باخوه وخلاه يتصل بصديقه، وفعلا اجاهم صديقه بسرعة بالسيارة وقسموهم على السيارتين بسرعة، وبعدها انطلقوا الى بيت ام قصي، وبعد معاناة اخيرا قدروا يوصلون بامان. فتقول ام قصي هنا ركضت عليهم اخذتهم بحضني وحضنتهم، انا ابكي وهم يبكون، نسيت فقدت حسيت قصي وابو جاني واخذتهم بحضني. الله انطاني هيش موهبه ما عاد ادري غيرها خلاص. ام قصي ما كانت تعرف ولا واحد من دول الجنود السبعة، وعلى الرغم من هذا ومن الخطر الموجود يمهم هي ابد ما اهتمت لابنها خالد او حتى البنت، ضحت بيهم وبروحها وببيتها بس على مود تنقذهم، واعتبرتهم هنا اعز من ولدها. يعني والله يا شباب اذا تصفن لها يعني صدق تعتبرها مصدر الهام وفخر، واي شيء نقوله يعتبر قليل بحق هاي البطلة اللي فعلا تستاهل لقب ام العراقيين. يجي يوم تذكروني والله كنا قاعدين يا محجية وتطعم بينا. المهم بهاي الأثناء أغلب مناطق صلاح الدين تمت السيطرة عليها من قبل هاي العصابات، واللي قدر يطلع من صلاح الدين فنجى بحياته، أما اللي بقى بيها فهو بقى متمسك بخيط رفيع للنجاة منها، واحتمال بأي لحظة تنقطع هاي الخيوط وينقتل بيها، وصار الوضع كلش خطر، وبعد ماكو أي واحد لا يطلع من صلاح الدين ولا يطب لها. ولهذا الشيء اضطرت ام قصي تبقى الجنود السبعة يمها بالبيت لمدة 17 يوم، 17 يوم من القلق والخوف والرعب، 17 يوم مرت على ذول الجنود كأنها سنوات معدودة. ام قصي على الرغم من قبل فترة قصيرة فقدت زوجها وابنها وابن ابنها على ايد هاي العصابة نفسها، رغم كل هذا ما انكسرت ابدا ولا بينت على نفسها قدام ذول الجنود، والجنود بنفسهم اعترفوا وقالوا ما حسستنا ابدا بفقدان اشخاص عزيزين عليها، كانت بمثابة الام انه وحتى كلمة ام قليلة بحقها. المهم بهاي الفترة قدرت هاي العصابة تسيطر على تكريت وبيجي والدورة وآل بوعجيل، وبقت بس منطقة العلم ما سيطروا عليها، لان كانوا الاهالي يحموها بنفسهم، كانوا مسوين حاجز بشري بس على مود يمنعون هاي العصابة من الدخول لمنطقتهم، ومن ضمنهم أولاد ام قصي كانوا يروحون يدافعون عن منطقتهم ويرجعون لبيتهم على مود يحرسون دول الجنود، فظلوا الأيام طويلة يدافعون عن منطقتهم بكل قوة وعزم، ونتيجة لهذا قدموا هواي شهداء، وكانوا الجنود السبعة يبقوهم بالبيت وما يطلعوهم أبد، فطلبوا منهم يطلعون على مود يساعدوهم بالدفاع عن المنطقة، وقالوا لهم اعتبرونا احنا مثل ولدكم، بس ام قصي كانت دائما ترفض وتقولهم انتم أمانة برقبتي، تقولهم ما يصير تطلعون لحد ما ينقتل كل أهل بيتي بذيك الساعة إلا تكمشون السلاح وتدافعون عن أنفسكم. المهم مرت الأيام والأوضاع هناك تأزمت كلش، وحتى هواي ضحايا راحت والدعم قل، وبعد ما قلت إمكانيتهم وخارت قواهم انجبروا أهالي العلم على مود يتفاوضون وياهم على مود ينقذون أطفالهم ونسوانهم، فقالت الأهالي هنا للعصابة احنا قابلين نتفاوض وياكم بس نريد نعرف شنو تردون منا. قالوا لهم ما نريد شيء منكم، احنا بس نريد ندخل ونفجر كل مراكز الشرطة هناك، وبعد ما نفجر كل مراكز الشرطة ونسيطر على منطقة العلم راح نعوفكم ونطلع من هاي
المنطقة. وفعلا دخلت العصابة صلاح الدين، فجروا كل مراكز الشرطة هناك، وبعدها استولوا على كل الأسلحة والسيارات وتمركزوا بكل مكان. وبعد أن سيطروا على منطقة العلم صاروا يدورون بكل البيوت عن الناجين من مجزرة سبايكر بمساعدة بعض المخبرين السريين. وإذا درت هاي العصابة إنه أكو جنود موجودين بهذا البيت، فعلى طول وبدون أي رحمة راح يذبحوهم هم وكل أهل هذول البيت. فظلت أم قصي هنا محتارة وما تعرف شنو تتصرف، وخطرت في بالها فكرة، وهي إنه تخرج ذول الجنود خارج منطقة العلم. كانت تعرف إنه هذا الشيء كلش خطر ويحتاج تنفيذ وتخطيط كلش دقيق. فلذلك أول شيء سوته زورت جناسي على عددهم، فسوت 7 جناسي على أسماء ولدها. للمعلومة أم قصي كانت عندها 7 أولاد، والجنود اللي يمها كانوا 7 جنود، فسبحان اللي خلى عدد الأولاد مثل عدد الجنود الناجين يمها. المهم أم قصي ما اكتفت بالجناسي وبس، راحت وسوت لهم هويات طلاب جامعة، حتى اللي يشوفهم يقول صدق ذولا طلاب جامعيين ما لهم علاقة لا بالجيش العراقي ولا بجنود سبايكر. ومن بعدها تعاهدوا وياها بالقرآن إنه إذا كمشتهم العصابة فما راح يقولون إنه هم كانوا يسكنون ببيت أم قصي، لأن كانت تخاف على بناتها. بحق أسمائك الحسنى، بحق حبيبك محمد، بحق آل بيتك يا ربي تحفظنا وتستر علينا لمن ما أود الولد وأرجع يا رب العالمين. متوكلة عليك وأنت أرحم الراحمين يا رب. أنت تقول من أحيا نفس كأنه محيا الإسلام جميعا يا رب، سويتها لوجهك وأنت أرحم الراحمين. ألو، السلام عليكم خالة أبو عدنان. هلا خالة، شلونك أخبارك؟ الحمد لله. أنت وين؟ موجود أنا بالبيت. ماشي خالة أبو عدنان، عندك السارة اسمه؟ هي موجودة عندي الولد تدري بيهم عندي، واريد إذا شاء الله باكر أوديهم. يلا ولدي يلا اركضوا اطلعوا طايرين على الكي على ما اجيب البناويت واجيكم. يلا بنواتي طلعوا، يلا بنواتي طلعوا يلا. وفعلا أم قصي أجرت سيارة كوستر، ومن صار الصبح كلهم طلعوا بهاي السيارة، وأخذت وياها البنات للحماية، لأن مثل ما قلت لكم هاي العصابة ما تتقرب السيارة بيها نسوان. فطلعوا كلهم إلا واحد من هذول الجنود ال7 قرر إنه يبقى بالبيت، لأن اللي يروح بهاي السيارة احتمال كلش كبير العصابة تكمشه، وكذلك اللي يبقى بالبيت هم كلش خطر عليه، لأن ما يعرف بأي ساعة يطبون عليه. المهم هو قرر يبقى بالبيت متخفي وما يروح وياهم. ومن بعدها توكلوا على رب العالمين وانطلقوا، وصاروا كل ما يمرون على سيطرة. أم قصي كانت قاعدة بالصدر وتنزل الجامع وتحكي وياهم، كانت كل ما تعبر عليهم تقولهم الله يحميكم وينصركم يا أبطال. كانت أم قصي من تمر عليهم تحسسهم هي وحدة منهم، فكانت هاي الخطة كلش ذكية منها، فقدروا يعبرون بهاي الحالة دع السيطرة، وما بقت قدامهم إلا السيطرة الأخيرة اللي تعتبر هي الأهم والمشددة. وإذا عبروا هاي السيطرة راح يطبون الكركوك ويصيرون هناك بأمان. فالمهم بعد ما وصلوا لهاي السيطرة الأخيرة سألونهم، قالوا لهم أنتم من وين جايين؟ جاوبتهم أم قصي وقالت لهم احنا جايين من آل بهلازة. آل بهلازة كانت منطقة قريبة من ناحية العلم. فبعتها واحد من هاي السيطرة فتح باب السيارة وظل يباوع عليهم، وطلب جنسية واحد من الولد اللي صاعدين بهاي السيارة، ومن انطاد جنسية سأله قال له انت شنو اسمك؟ بساعتها الولد كلش ارتبك وحتى اسمه نساه. فبنت أم قصي كانت قاعدة بصف هذا الولد، نتسته على السريع وذكرته وقال له باسمه الصحيح المكتوب بهاي الهوية. ومن بعدها قال له انت بيا مرحلة بالكلية تداوم. وهنا كانت الصدمة، لأن هم نسوا يتفقون على هذا الشيء، وعلى طول اللي فتشهم شك بيهم، فظلوا يحاولون يفهمونه يحجون يا بس ابد ما فات. وقال له انت مزور والله اللي ذبحك هنا. فمن بعدها صارت هوسه كلش كبيره بالسياره، وحتى البنات قاموا يصرخن. فأم قصي من الصدمه والقهر ضربت راسه بالسياره وكان ينشق وظل ينزف. فسالوهم قالوا لهم ايش بيها امكم؟ فعلى طول ردت عليهم بنت أم قصي، وهاي كانت البنيه شاطره وحكايه مثل امها. عندي ذي ميادة راحت جابت الولد شاطره مثلي حكه، قالت له ما تخاف الله احنا جبناها على كركوك بيها سكر، طق حلقها وخشمها دم راح تموت، هذا اخويا. كان يزت الجنسيه علينا.
فعلى طول هنا شمر عليهم الجنسية وقال لهم اخذوا امكم يلا وطلعوا منها بسرعة. وفعلا قدرت توصلهم الكركوك، ومن بعدها خذت بناتها ورجعت لبيتها. وكانت ام قصي على تواصل وياهم كلهم من راحوا الكركوك الى حد ما وصلوا لبغداد. وكانت كل شوي تطمن عليهم نفر نفر وتسألهم وين وصلتوا، وما عافتهم لحد ما دخلوا لبيوتهم، وظلت تسمع البكي والهلاهل مال اهلهم. ام قصي بعد ما عرفت انه اخر جندي منهم وصل للبيت على طول وقعت بالقاع من التعب والجوع، لان بيومها ما قدرت تاكل وتشرب الا ترجعهم كلهم للبيت. المهم القصه هنا ما انتهت، لان مثل ما تدرون انه اكو واحد من الجنود السبعه بقى بالبيت ورفض يصعد بالسياره وياهم، وكان اسمه هو ابو عبد الله. فبعد تقريبا 15 يوم من اليوم الاول اللي وصلوا به شباب الكركوك، كانت ام قصي قاعده بالبيت بالحديقه هي وابو عبد الله. فجاه قاموا يسمعون اطلاق نار كلش قوي، فام قصي قالت لابو عبد الله اقعد وصب لي قهوه، واذا دخلوا علينا راح اقول لهم بس انا وشايبي قاعدين بالبيت، انا عجوزك وانت شايبي. ابو عبد الله من سمعها قالها لا اختي استغفر الله شنو هالحكي. قلت له انا ما اريد اقطع عليك مهار، انا اريد افكك من الموت، راح نذبح انا وياك وعيلتي. طبوا علي الدواعش، قلت له شيل الدله وصب لي قهوه. فمن الخوف ابو عبد الله كان يرجف. ام قصي قالت له يا معود استر علينا وثبت نفسك شويه بس 5 دقائق، لان اذا عرفوا بينا راح يذبحونا كنا. المهم بعد ما دخلت عليهم العصابه سالوها وين الروافض؟ وين الضم الروافض؟ قلت له ابويا انا هذا عمري وهذا شايبي وحفظ انا ما عندي، انتم متوهمين بالبيت. وايه هذا هو يرعش وعلوات خلصوني منه، اذا تريدون اسحلوه. كان هذا يتفايه هو والدله ويقع من الخوف، كان يدورون ويردون. معود ابو عبد الله، معود والله ما نطيك انت روحي وما نطيك كل عقلك. وبعد كل اللي صار ما ظل قدام ابو عبد الله الا يغادر العلم، لان وجوده بهذا البيت صار كلش خطر عليه وعلى اهل البيت. فثاني يوم ام قصي جابت سياره من واحد من اقاربها وخلت ابن بنتها بحضنها وابن ابنها اللي استشهد بحضن ابو عبد الله، وبعدها انطلقوا التكريت اللي مستحيل اكو واحد يطب لها بذاك الوقت. وبالطريق وقفتهم احدى السيطرات هناك، فقالت لهم ام قصي انا رايحه لمكيشيفه لان اختي هناك وحدها، وهسه رايحه اجيبها بسرعه وارجع لبيتي، واحنا مكيفين بيكم لان انتم قاعد تحمونا. وقفونا، قلت لهم عندي اختكم بمكيشيفه اريد اروح اجيبها. الروافض قربوا عليها وخاف يذبحون، واحنا مكيفين بيكم جيتوا تحمونا. فوتوا. اخوه بعملي يا السامر خابرته تلقاني من غادي، ويجي اخوه وسلم وياه روح مع السلامة، واجعد البنية وحط أخوها بحضنها وأقعد بالصدر ونرجع. فتقول ام قصي بعد ما رجعنا لبيتنا بناحية العلم صار الوضع كلش خطر، وصاروا ما يدورون على الناجين وبس، لا ظلوا يدورون على أي واحد ما ينضم وياهم. لذلك قررنا أنا وعائلتي نطلع من بيتنا ونتوجه الكركوك، ومنك نطلع لبغداد. بس كان لازم نطلع على شكل مجاميع لأن كانت عائلتنا كلش كبيرة. فطلعنا باتجاه كركوك وقدرنا نعبر السيطرات بدون أن يفتشنا أحد. وبعد ما وصلنا الكركوك بسلامة منك اتجهنا لبغداد. ولما وصلنا هناك خالد ابني راسل أحد الجنود اللي كانوا يمنا بالبيت، وكان مضمون الرسالة إنه إحنا تهجرنا من بيتنا وحاليا موجودين ببغداد. من قرأ الرسالة مهند اتصل بيهم مباشرة على مود يعرف مكانهم وين. عرف مكانهم وتوجه لهم مباشرة للجراج وراح وجابهم البيت. فيقول مهند بقوا يمي بالبيت كم يوم، بس حسيتهم ما كانوا مرتاحين أبد بحكم كان بيتنا كلش صغير وما قدر يشيل هذا العدد الكبير. فقررت هنا أأجر لهم بيت على مود يقعدون بيه وياخذون راحتهم. يقول حاكيتهم أول مرة ووافقوا، بس بعدين غيروا رأيهم وقرروا يروحون السامراء. فتقول ام قصي بهذا الوقت مهند وعائلته ظلوا يبكون علينا وما قبلوا نطلع من بيتهم، لأن الطريق لحد سامراء كان كلش خطر وما حد يقدر يعبر منه بسلامة. فما رضوا أطلع من بيتهم لحد ما قلت لهم إنه عمامي اتصلوا بي وقالوا لي إذا ما تجينا يعني أنت تخليتي عنا، وإحنا بالمقابل هم راح نتخلى عنك ولا نعرفك ولا تعرفينا. وفعلا توجهنا سامراء وتوكلنا على الله وقدرنا نوصل هناك بسلام. وبعد فترة قصيرة بدأ التحرير من الجيش العراقي والحشد الشعبي للمناطق اللي كانت بيد هاي العصابة. وبعد ما انطى السيد علي السيستاني الفتوى المباركة، ام قصي حشدت ولدها السبعة كلهم انه ينضمون للحشد الشعبي حتى يدافعون عن الوطن. وكذلك ام قصي كان لها دور كلش كبير بهذا التحرير، بحيث كانت ام قصي تلزم سلاحها وتطلع ويا المقاتلين بكل الهجمات. وظلت التحريرات مستمرة لحد ما تحررت ناحية العلم بالكامل. بالمناسبة انا بهاي القناة منزل حلقتين، الاولى عن سبب سقوط الموصل والثانية
عن سبب مجزرة سبايكر اللي اعتبرهن اني مكملات لهاي الحلقة. انصحك تشوفهن بعد ما تكمل هاي الحلقة على مود توضح الاحداث قدامك اكثر. فالمهم تقول ام قصي ثاني يوم من تحرير العلم تواجدنا بالبيت انا وعائلتي، وقالت بعد ما رب العالمين اخذ من عند قصي وابو قصي عوضني ب30 مليون عراقي كلهم مثل قصي يصيحوا لي يمه. وشفت اني دوري كصانع محتوى لازم اخلط قصة ام قصي هاي البطلة العراقية حتى نخلي كل العالم يشوفون شنو شجاعة المرأة العراقية وشنو سوت هاي البطلة حتى تنقذ شباب ما كانت تعرفها وضحت بأولادها وبناتها. هذا العراق جنة، لو كل العراقيين ينطون دمهم قليل بالعراق. شوفوا شقد حلو، واحنا العراقيين متحدين ومحلى العراق ماكو مثله بكل العالم. فإحنا كلنا كعراقيين فخورين بأم قصي، ولا تنسون تشوفون هذين الحلقتين سبب سقوط الموصل ومجزرة سبايكر. وبالنهاية إذا عجبتك هاي الحلقة أكد لي بلايك وتعليق واشتراك إذا كنت ما مشترك، وإذا كان عندك موضوع تحب نحكيه بالقناة اكتبه بالتعليقات وراح أرد عليك، وأشوفكم في حلقة أخرى وفي أمان الله.